يلا يلا روحوا روحوا جربوها، رح تدعوا لي عن جد. اليوم بدنا نسوي باستا بطريقة مختلفة شوي، بس راح تعجبكم. يلا خليكم معي. بالبداية هون سلقت الباستا أي شكل متوفر. بدنا طنجرة نحط فيها شوية زيت وننزل بصل ناعم، بدنا نقلبهم. برضو بدنا نزيد عليهم كمان سنين توم مفروم ناعم عبال ما ياخدوا لون. أنا جبت هون اللحمة مكعبات صغيرة، بدنا ننزل عليهم فلفل أسود، كزبرة، بابريكا، بهارات مشكلة. بدنا ننزل عليهم بالحليب السائل، بدنا نحركهم. بدي علبتين من القشطة، ننزل عليهم رشة ملح صغيرة. بدنا كمان معلقتين من المايونيز ومعلقتين جبنة سائلة. بدنا نحركهم هون على نار هادية عبال ما يتسبكوا شوي. ننزل عليهم بالباستا عبال ما ياخدوا القوام. وهون بنسكبهم. هون بنحط على الوجه جبنة الموزاريلا. بدي أدخلها على الفرن حتى تسيح الجبنة وتاخد لون. هون بعد ما طلعناها من الفرن بنضيف عليها رشة من الأوريجانو. وصحتين وألف عافية. يلا يلا روحوا روحوا جربوها، رح تدعوا لي عن جد.